مرحبا بكم. نحن الآن في مركز بريد سيدويكش بعد إعادة الافتتاح أو بحلة جديدة، واللي باش يقع إن شاء الله تدشينه اليوم من طرف السيد وليد طبوبي وولي مدنين، باش ناخذ أكثر تفاصيل حول المركز هذايا مع السيدة مديرة المركز السيدة نادية رواي. مرحبا بك، صباح النور. مرحبا، صباح الأنوار، خير. مبروك عليكم المقر الجديد. مرحبا بك. لما حال احنا في التحضيرات الأخيرة خديتنا اليوم إن شاء الله باش تقع افتتاح المكتب في حلته الجديدة مع الساعة 3 من طرف السيد والي مدنين. donc كما قاعد ترى حفيظ، مكتب بمواصفات ممتازة الحقيقة، توفرت فيه جميع وسائل الراحة للمواطنين، مواصفات طيبة جدا، مكسب كبير لجهة سدويكش وللجهة بصفة عامة. حفيظ كما قاعد ترى وساع برشا البيرو، تم احداث distributeur. هذه بشرى للاهالي، يعني بشرى للاهالي، اي موزع آلي للأوراق المالية. وعندنا في ال bureau spécificité حفيظ، عندنا un guichet handicap اللي هو يشرف على العمل عليه زميلنا مكي بن حمز الله، اللي هو من أصحاب الإعاقة. donc الجديد في مركز سدويكش هو فضاء أو شيء خاص بحاملي الإعاقة، واللي يخدمهم ويقدم الخدمات كيف من أصحاب الإعاقة. يعني هذه حاجة جديدة وحاجة تفرح بصراحة، إضافة ممتازة جدا مدام نادية. الحمد لله عندنا زميلنا يخدم معنا منذ سنوات من حاملي الإعاقة، صار له حادث شغل وهذا اقل تكريم ليه. عندنا guichet لحاملي الاعاقة، عندنا bloc sanitaire لحاملي الاعاقة، هذا اقل واجب نعملوه مع زملائنا. donc bureau واسع تتوفر فيه جميع الخدمات. مرحبا بحرفائنا الكل، مرحبا بهم سواء اليوم العشية في الافتتاح ومن بعد مرحبا بهم الناس الكل. حبيتك تكونوا معنا حفايد في الافتتاح، للاسف pour des engagements ماكش باش تكون حاضر معنا. مرحبا بك، شرفتني خويا اليوم الصباح وشكرا لك. شكرا.